بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله جل الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. ما شاء الله ما شاء ما الله. شاء الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. سبحان الله.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.